les figures d'opposition, l'antithèse, l'antiphrase et l'oxymore. شفنا في الأول les figures de ressemblance ou bien d'analogie. شفنا دوك المحسنات أو les figures ديال التشابه وديال التطابق اللي هما la comparaison, la métaphore, la personnification, المجاز، التشبيه، التشخيص أو الشخصنة. دابا غنشوفو ملي كيكونوا عندنا واحد لي فيغور ديال لوبوزيسيون، ديال التضاد، ديال الضد، ديال العكس. دونك كنشوفوا اليوم ثلاثه ديال لي فيغور اللي هما لونتيتيز، لونتيفراز et l'oxymore. نشوفوا لي فراز اللي عندنا هنايا في chaque exemple. J'ai fermé les yeux avec horreur alors j'ai tout vu plus distinctement. دونك غنشوفوا هنا مزيان داك الجمله كتكون من جوج ديال لي بارتي، الاولى والثانيه. عندنا الاولى جي فيرمي لي زيو، احنا مسطرين عليها، والثانيه جي تو في بلو ديستانكتومون. دونك جي فيرمي لي زيو وهنا جي تو في، يعني شاهدت كل شيء أكثر وضوحا. ملي جي فيرمي لي زيو افيك هورور alors j'ai tout vu plus distinctement. دونك هاد الجملات اللي كتشوفوا هنا، الجمله الاولى والجمله الثانيه مسطرين عليهم، بيناتهم واحد العلاقه. دونك هنا جي فيرمي لي زيو وهنا جي تو في، دونك هما كاين واحد العلاقه ديال التضاد، ما يمكنش ملي كنسدوا العينين غادي نشوفوا. دونك جي فيرمي لي زيو contrairement à la phrase qui se trouve dans la deuxième partie de la phrase j'ai tout vu plus distinctement. donc هنا ملي كيكونوا عندنا جوج ديال الجمل فيهم جوج ديال les énoncés contradictoires، يعني جوج ديال الميساج، جوج ديال الرسائل متضادة، كنسميو هاد لا فيغور لونتيتيز. لونتيتيز كتسمى لونتيتيز. l'antithèse إلا عقلتو راه قريناها حتى في البرودكسيون إكريت، لا تيز et l'antithèse. donc لا تيز هي الأطروحة أو الفكرة، l'antithèse هي الفكرة المضادة ليلها. هادشي اللي عندنا دابا هنا، مثلا هنا j'ai fermé les yeux c'est une thèse، j'ai tout vu donc c'est l'antithèse، يعني لو كونترير، العكس ديالها. داكوغ، هذا كيهم لا فيغور الاولى اللي هي لونتيتيز. دونك جوج في نفس الجمله كاين جوج ديال الاجزاء، البارتي الاولى فيها العكس ديال البارتي الثانيه، كنسميو هاد لا فيغور لونتيتيز. Deuxième exemple, les galériens s'avançaient vers moi avec une infernale cordialité. Donc on corrige ça. Avec une infernale cordialité. هنا عندنا جوج الكلمات. infernal يعني جهنمية، جاية من l'enfer، l'adjectif اللي كتجي من l'enfer جهنم. cordialité يعني المحبة أو المودة، دونك كيتقربوا مني بواحد المودة جهنمية. دونك شنو تنفهمو هنا؟ كاين جوج الكلمات اللي متابعين أو ملاصقين، infernal و cordialité، وحدة ضد ديال الأخرى. infernal cordialité، هاد لا فيغور دو ستيل كتسمى لوكسيمور. هاهي عندنا الفوق لوكسيمور، هي هاد لا فيغور دو ستيل. غيبان لكم بلي كاين تشابه بينها وبين لونتيتيز اللي شفنا في ليكزومبل الاول، مي نو. لا بروميير فراز في المثال الاول عندنا الجزء الاول كيتضاد مع الجزء الثاني وهما ماشي تابعين، يعني ماشي كلمه مع كلمه. يقدر تكون جمله، تقدر تكون واخا يكونوا كلمات ولكن كيكونوا مفرقين. في لونتيتيز ما كيكونوش ملاصقين متابعين، في لوكسيمور كيكونوا مضادين. انفيرنال كوردياليتي، بحال مثلا ملي كنقولوا ان سوليي فروا، شمس باردة، يعني ما كيمكنش تكون هذه، ما كايناش شي جوج مسائل متضادين. هاد المسألة كنسميوها لوكسيمور. دونك ملي كتكون عندنا هاد جوج الكلمات متضادين كتسمى اوكسيمور. Troisième exemple, ces bourreaux sont des hommes très doux. Ces bourreaux sont des hommes très doux. Les bourreaux هما دوك الجلادين اللي كينفذوا الإعدام وكيمارسوا التعذيب على السجناء. sont des hommes très doux. دونك هنا الكاتب كيهضر على هاد الجلادين كيوصفهم بلي أنهم des hommes très doux، ناس يعني لطفاء. يعني هنا كنفهموا أنه الكاتب l'auteur celui qui écrit veut dire le contraire، باغي يوصلنا العكس، يعني أنهم ماشي في حقيقة لطفاء ولكن هما الناس اللي سون كرويال، دمويين، قتلة،
دونك هنا كيقولنا لادجيكتيف ولا كيقولنا واحد الاسم هو كيقصد العكس ديالو. وغالبا ما كنديروا هذه القضيه في التهكم في ليغوني. راكم شفتوا عند فولتير كيستعمل ليغوني بزاف في كونديد. دونك هاد لا فيغور كتسمى لونتي فراز. لونتي فراز هو العكس، نقولوا العكس بغرض التهكم. بحال ملي كنقولوا لشي واحد اللي جاب مثلا زيرو في واحد ليكزامان كتقول له برافو تو بيان في. هذه طريقة ديال السخرية، كتقول له برافو لأنه جاب زيرو. دونك المعنى الأساسي هو أنك كتنتقدو كتستخر منه كتهكم عليه. هاد المسألة كتسمى لونتي فراز. Exemple numéro 4. Cette foule où tous me connaissent et où je ne connais personne. كما شفتوا هنايا عندكم دونك tous me connaissent, je ne connais personne. Donc تعرفوها automatiquement c'est une antithèse. Donc لأن عندنا deux parties, l'une est contradictoire à l'autre، وحدة العكس ديال الأخرى. tous me connaissent كلشي تعرفوني، ou je ne connais personne ما تنعرف حتى شي واحد. إذن في الجهة المقابلة كاين أنه كلشي تعرف l'auteur ou bien le narrateur، et dans la deuxième partie في الجزء الثاني هو ما كيعرف حتى شي واحد. Dernier exemple, cet atroce éloge m'a donné du courage. Atroce يعني شي حاجة اللي فظيعة، شي حاجة وحشية، شي حاجة قبيحة بزاف. éloge كتعني المديح. دونك هاد المديح الفظيع أو هاد المديح الوحشي كما دونك كتفهموا ميمكنش يكون واحد المديح. المديح ملي كنقولوا ديجا المديح يعني كنذكروا شي حاجة اللي مزيانة عند الإنسان، ولكن هنا مديح زاد له واحد لادجيكتيف اللي هي أتروس، فظيع أو وحشي أو ديال الشر شرير. ما دوني دو كوراج. دونك هنا اوتوماتيكمون جوج كلمات متضادين ومتتابعين، سي لوكسيمور، كتسمى لوكسيمور. دونك عندكم لي ديفينيسيون هنايا، شنو هي لونتيتيز، شنو هو لوكسيمور، شنو هو لونتيفراز. اي vous avez un exercice ici. دونك هاد ليكزيرسيس حاولوا تقراوه وغتشوفوا شنو هما لي فيغور اللي كاينين من هاد لي فيغور اللي شفنا، تحاولوا تعرفوا عليهم هنايا. ولكن ضروري خصكم الكلمات اللي ما فهمتوهاش تقلبوا على الشرح ديالها باش تفهموا المعنى.